في البداية نقول بأن مدينة القصر كبير عنده واحد الفرصة كبيرة باش يزيد يتنمى وباش يزيد يزدهر، باش يمشي إلى طريق النمو، وخاصة أننا نتوفر على 4 برلمانيين من أبناء مدينة القصر الكبير، وهناك تواصل كبير ما بين الحكومة وبين المجلس البلدي ديال القصر الكبير، وأن السيد الرئيس هو رئيس اللجنة المالية، وأن النواب كيتوفروا على بعض الوزراء اللي في الحكومة. خصنا نحلوا واحد اللون، ما نحلوش واحد اللون سياسي، اللون هو مدينة القصر الكبير باش نزيدوا به الأمان وباش بزاف من المشاريع نخرجوها إلى حيز الوجود. لأن دابا الفرصة الذهبية يمكن ما تعاودش مرة أخرى. غير بالنسبة للمداخل، أنا كنقول المداخل غير كافية، خصنا مداخل أخرى باش القصر الكبير يجي ازدهار، ومن بين هذه المداخل يمكن نعملوا خلق أسواق اللي تعطي مداخل اللي تساعدنا على النمو. وكذلك دائما كنهضر على واحد النقطة، هو توسيع المدار الحضاري في واحد الجهة نقدر نبنيو فيها معامل ومصانع باش الولاد ينوضوا يشتغلوا وباش ينوضوا يدخلوا واحد المداخل بلدية. لأن السمة الأساسية الآن ديال سكان مدينة القصر الكبير هو التهميش، هو الفقر، وأنا هذه المعامل والمصانع خصها واحد المجهود كبير وكبير جدا. نتمنى باش يكون واحد التعاون باش نقدروا نخلقوا هاد المعامل والمصانع، لأن بالحقيقة كيكثر المجهود، هذا المجهود بالتعاون يمكن ننجزوه. غير بالنسبة للمصاريف كنقول بأن ترشيد النفقات وحسن التدبير هي من السمة الرئيسية لأي مجلس باش يمشي باش يدفع به إلى عجلة النمو. في الحقيقة لأن في كل دورة من الدورات كنتكلموا على هذه نفس النقاط، وهذه النقاط عاودها نكررها مرة أخرى، وكنتمنى لأن بالحقيقة ما كنعرفش هذه الإصلاحات وهذه الأمور اللي كتعمل كتخرج واحد حيز التنفيذ بواحد الطريقة بطيئة جدا. يمكن نتكلم الآن على ما كايناش واحد الحركية رياضية في القصر الكبير. حتى ديك الاتفاقية اللي عملنا مع الشبيبة والرياضة هي باقا ناعسة، باقا ما خرجت إلى حيز الوجود، لأن بالحقيقة خصنا واحد الشبيبة والرياضة اللي كيتحرك، تعمل دوريات، تعمل بحال اللي كان قديم، ومن بين هاد الدوريات كيظهروا عدم أبناء المدينة، يمكن جبل الغريسين، جبل الدومين، جبل السباعي، هاد الناس منين يتخرجوا؟ هاد الناس الغريسين أهل المغرب كأس العالم، هاد الناس منين يتخرجوا؟ المدرسة ديال دار الدخان، النادي القصري، لأن كانت هناك دوريات، كان هناك بزاف الأمور اللي كانت كتساعد باش الرياضة تزدهر في مدينة القصر الكبير. ملاعب الكرة، ما عندناش ملاعب كرة في المدينة. الحقيقة ملعب بن عباس كاين الإخوان كيمشيو يلعبوا، ولكن خصها تكون واحد الصفات تنظيمية، لأن أي واحد كيمشي تما كيمشي يلعب. ولكن كنتمنى من السيد الرئيس والمجلس البلدي والإخوان اللي صاهرين عليه باش يكون هناك واحد تنظيم، ويكون واحد السيد مشرف تمايا باش أي واحد ما تكونش واحد العنصرية. أي جمعية من الجمعيات تمشي تمايا وتا هي تاع الكرة وتا هي شوية تحرك. كنتكلم على الأسواق، لأن بالحقيقة القصر الكبير أصبح عبارة عن أسواق، وكل أسواق والقصر الكبير في أي منطقة كتجبر واحد السوق صغير، وهذا السوق الصغير حتى الناس اللي كان عندهم حوانت ديالهم خرجوا حتى هما مشاو للشارع مشاو كيبيعوا، لأن ما جبروش فين يعملوا الحوانت ديالهم، لأن بالحقيقة خصنا بناء أسواق اللي كتساعد باش هاد الناس هادو ما يخرجوش للمدينة. وكنتكلم انا على سوق دولة حميد، لان في الحقيقه سوق دولة حميد راه هو خصو واحد المجهود، وخصنا نوفروا له الامور اللي تقدر تساعد الناس يمشيو تما يبيعوا ويشريوا فيه، وتوفر واحد الميزانيه. سوق دولة حميد راه هو اصبح في اوضاع مزريه. غنتكلم على السوق المركزي. السوق المركزي ماشي اول مره كنتكلم عليه، لان كنتكلم عليه تقريبا في كل دوره، ونقدر نجبد التاريخ ديالو، لأن شحال كيحاولوا كيقولوا لي وانت ديما كتجبد التاريخ القصر الكبير، شنو ينفعنا هذا التاريخ القصر الكبير؟ كتجبد هذا السوق التاريخ ديالو، خصنا نهضروا في الواقع، نهضروا في الأمور العملية. ولكن لا، أنا دائما غنجبد التاريخ ديال أي حاجة، لأن أساس أي حاجة هو التاريخ ديالو. وإذا مشيت من المجلس نتمنى شي واحد هو يتكلم على هذه النقطة هذه بالذات، لأن السوق المركزي من خلال ما قريت، لأن تأسس سنة 1932 وكان هو المرفق التجاري
على مستوى، لان جا في واحد الموقع المدينه وجا في وسط المدينه كان كيتعتبر واحد مرفق تجاري مهم جدا، وكان مقسم الى اقسام. كان واحد القسم اللي يبيع اللحوم، وقسم اللي يبيع الخضر والفواكه، وكان واحد القسم بيع السمك، وكان عنده واحد البيطاري، وكان عنده واحد المكسب ديال المحتسب، وكان كاين واحد المكسب اللي عودوا عليه الناس القدام، قال كان اي محتاجات كيمشي لتمايا. وكانت كان واحد المكسب ديال النظافه، هذا المكسب كان دائما اي حاجه كان كيصار على نظافه هذا السوق. لذلك انا كنتمنى بس لان في الحقيقه السيد الرئيس وحنا في المجلس السابق كنا عملنا واحد المجهود، وكان جاو شي اخوان في الامارات ومشينا تما كيديروا فوقي، واحد ما عرفتش شنو وقع. وانا كنتمنى لان دائما اي دوره كنهضر على المعلومات التاريخيه، وانا اليوم هضرت على المعلومات التاريخيه ديال السوق المركزي. وايضا كنتكلم على السكك الحديديه، لان ديك الممر اللي في الحقيقه السكك الحديديه اللي في الحقيقه وقعوا فيه موتى، وقعوا فيه بزاف ديال الامور اللي في الحقيقه من الصعب باش الانسان. وانا كنتمنى لان السيد الرئيس على ما سمعنا عمل واحد البليسه مع المسؤولين ديال السكك الحديديه، ونتمنى باش يكون النتائج اللي خرج معها وديك الممر شنو يمكن يكون فيه. وفي نفس الوقت كنتمنى من السيد الرئيس بس ديك المسؤولين اذا كان عندهم اتصال مازال، لان ديك الممر ديال السكك الحديديه اللي في دار الدخان ما عندنا ممر بدون نفق، عندنا ممر بدون رصيد. لان اذا جات الترند بحال قلت هذه المره اخرى، الانسان خصو يوقف، اذا عمر الوطن انت وقفت هيدوز ديك الترند، لان الممر ما تعملش والرصيف ما تعملش. وهذا الحقيقه ما خصهمش، وهذا واش كنتكون كل التحملات ولا ما كانش. غير بالنسبه للطريق العائش على ما اظن الحكومه على واش يعني حتى الساعه باقي ما شفنا الاشغال، باقي ما شفنا والو، وديك الطريق دائما كتعرض لعده مشاكل وكتعرض لحوادث سير. غير وبالنسبه للحدائق كنشوفوا هناك واحد المجهود، في الحدائق كيزرعوا شي شجره، ولكن انا كنتمنى باش ديك الحدائق يكون واحد التغيير من ديك الوجهه اللي فيها دابا. انا يمكن تعمل اسلاك، يمكن تعمل بزاف الامور، لان دابا ديك الوجهه دابا بحال دابا مثال قدام حتى الساكنه ما كيتعاونش. بحال دابا اليوم انا غير لاحظت واحد كان ديك الربيع هيدا كيجي واحد كيهز داكشي من تمايا، ما خص يكون واحد النظام، تكون واحد المسؤوليه. وبحال اللي قال السيد الرئيس بان كنلاحظوا بان قضيه ديال البافي انسان واحد كيبدا هي عطات جماليه المدينه وكان هناك مجهود، ولكن مع الاسف هذا المقاول هذا كيبدا وسير عاود كيبدا. هذا السيد الرئيس سمعت بانه موفاش بالوعد ديالو، وكنتمنى بس الصفقه اللي كدوز مع الناس في المستوى اللي يقدروا ملي يبداو الخدمه يكملوها على احسن وجه. وفي النهايه كنختم بان التعاون مع جميع السلطات والتعاون مع المجتمع المدني باش نمشيو بهذه المدينه الاقتصاد الكبير ان شاء الله الى الامام. وكذلك السيد الرئيس بان المهرجانات الثقافيه مهمه جدا. انا اقتصاد كبير ما خصوش يدوز ديك المهرجان، لان كيكونوا مهرجانات الصعب، ولكن ماشي مهرجان بديك الطريقه وبحجم تاريخ مدينه الاقتصاد الكبير. خصو واحد المهرجان يكون واحد القيمه عاليه اللي يعطي سمعه المدينه. وان شاء الله بحول الله كنتمناو التوفيق، وحنا راه الاشاره بان هذه المدينه الاقتصاد الكبير من المدينه ديالنا، وراه هي مزروعه في القلب ديالنا رغم اي شيء. كتبقى مدينه الاقتصاد الكبير هو الارث التاريخي ديالنا. شكرا السيد الرئيس. بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا سيد الرئيس. سيد الرئيس، حنا ما غاديش نناقشوا معكم هذا الارقام والنتائج، ولكن غادي نشوف واحد التوجه اللي يمكن كنشوفوا حنايا كذلك، واللي يمكن يكون قيمه اضافه للمدينه. غادي نبدا من الاسواق التجاريه اللي قلنا دائما هذا هو العجز اللي كيشغلنا دائما سيد الرئيس، واللي اسفني هو في البيان اللي وزعوه هاد الجمعيات التجار كيحمل المسؤوليه حتى من غرف التجاره والصناعه. مع العلم حنا سبقنا قلنا ودي المشرع المغربي ما اعطى صلاحيه للغرف، يحدد غرفه تحت وصايه ديال المجلس. اي حاجه يمكن نعملوها عليها خصها تكون عند السيد الرئيس بالبلد. ما عندنا لا شيء، مؤسسه عندها الوراق وعندها، ولكن شي صلاحيه ما عندناش. بالعكس
الدول الاوروبيه كنتلاقوا رؤساء غرف بحال رؤساء الدول. رئيس غرفه عنده امكانيات اليات للشغل. حنا رؤساء الغرف تحت وصايه ديال وزاره الماليه، يعني ابسط شيء المهم اللي عطوه هو هذا. نتمنى هاد الحكومه يمكن تعمل شي خطوه، شي مناظره، يمكن شفنا شي اشاره في طنجه، ولكن نتمنى يكون شي حاجه اكثر من ذلك. الاسواق سيد الرئيس شبه منعدمه في المدينه، ما خاب على غادي نرتاح. كنا دائما نتمنى منكم كل برمجه واحد السوق، حيت هذيك الاسواق كيمشيو لها الاولاد ديالنا، كيجيو عندنا ضيوف، والضيف الا جا لمدينه وشاف ديك السوق ديال الحاله بحال جا شي مطعم ودخل المرافق الصحيه وصار ماشي هكذا الاسواق المدينه. كنا غاديين على هذا الحال سيد الرئيس، كنا نتمنى يكون شي اهتمام بالقطاع التجاري، وهو الدخل الحقيقي للبلديه. راه ملي كنتكلموا على التيفيه وكنتكلموا على المناطق البلديه جايه من عند التجار، ديما كنقول هذا الكلام. بغينا الانصاف ديال هاد التجار سيد الرئيس. كنا نتمنى من سوق سلطان على التعطيل واحد الحاجه اللي يمكن نساليو معاه من الداخل والخارج. تعطلوا في البرمجه ديالكم واحد 90 مليون كنشوفها غير كافيه. كنا نتمنى السيد الرئيس ترفعوا من السقف ديال هذا الغلاف على حسب الدراسه، ديروا دراسه وتعملوا واحد الغلاف اللي كيتجاوب مع السوق. السوق معلمه تجاريه دوليه، لا اقول وطنيه وانما دوليه. انا نمشي من الصين ونقول لهم سوق الحبوب قصر الجبال غيضرب لك فلان فلان تعيط له على الصوره. بغينا السيد الرئيس هذه الاسواق نرفعوا المستوى ديالها. كذلك السوق المركزي اللي تكلمنا عليه كثير ما غاديش نتكلموا اكثر من هادشي، ولكن بغينا منكم لان القطر اللي تهون راه يمكن يطيح يوم من الايام، يوقع على شي مشكل تما يطيح على شي واحد. الحاله الداخليه مشيتي شفتي شنو تما، راه بالابناء ديالنا ما نحشموا نقولوا الكلمه ديال ولكن اصبحت تتداول الكلمه عام ولا شي بلاد، ناس مساكين مرميين تما، لا حول ولا قوه الا بالله. بغينا هاد الاسواق السيد الرئيس تعطينا واحد الوجه اخر من مدينه قطر الكريم. كاين نتكلموا على المركب التجاري اقتصاد البلد. المشكله ما كثير سيد الرئيس. الان الناس كيعانوا من فوق من القطره ومن الرئيس من تحت. ما كاين مرافق صحيه، ما كاين مسجد الصلاه، ما كاين حراسه، ما كاين اداره. تكلم السي الجبالي على البلاصه كتوفر كذلك على واحد المبرد، واحد الثلاجه. لا ما عندناش ثلاجه في قصر الكبير. سمعنا كذا ما كاينش ثلاجه في السوق ولاد الحميد، ربما الان تعرض من السرقه. قالوا لنا اختفت هذيك المحركات ديال ديك الثلاجه. شي كيقولنا نزودوا الشكايه عند هادشي اللي نسمعوا برا وحنا بالبلديه. يقولنا شكايه عند الوليش، يقولنا شكايه عند الباشا، يقولنا لا ما وقع والو، شكون لا فعلا وقع. وكنا سمعنا من بعد عام قالوا لنا باش تلقى شكايه بعد شهر. كاين السيد الرئيس بالنسبه لهذه المرافق اللي هي حيويه والعالم، حتى الاسلام تبنى على التجار، الدعوه وصلت للتجار العالم. لا ننسى هذه الشريحه السيد الرئيس. كنطلب منكم باش تاخذوها بعين الاعتبار، وجميع الاسواق خصها التفات. انا كنتمنى من مجلس الموقر كنيسات كاينين الوقت اللي كاين فلوس نوضوا بهذا القطاع التجاري. اصبحنا الان مضطهدين، اللي عنده الحانوت مضطهد من الحانوت ديالو كيجلس، لان جاو حمينا مؤخرا في العلم ديالكم، العلم ديال الامن، جاو جوج عندهم كرارس، جاو للحانوت مول الحانوت ضربوا بهم وسط الحانوت ديالو. ما كنقولش كاين تقصير ديالنا كامل، كاين من قصنا بهذا الشيء، لأنهم يعني وفروا أسواق المستوى، فرص تشغيل، الإنارة من عندنا سيد الرئيس. كاين مجهود ولكن بسيط. ونقول لك سيد الرئيس راه كاين هاد الزنقة شعلها بها البورا وزنقة أخرى بعد 3 سنوات علاش شعبوها. علاش كاين تما واحد الشخص كاين تما شي واحد كنقول هذا وكنحشمو وعيينا نقول هذا الكلام. واش نعمل؟ واش نعمل واحد اسمه عند الباشا مرارة اخوان سامحهم الله، قول هذا من طرف سيمونا ما تشعل ونطلق بالاسم والرقم مطلق. ما بغيناش نتذكر، انا ما نمشي نحس بحساب اداري، لانني غادي نبقى معكم انا بوحدي وعندكم الاغلبيه ما عندي ما نقول، ولكن مشيت فقط
كلمه توجيهيه كيفاش نتعاونوا نزيدوا نرفعوا المستوى هذا المدينه اكثر. بالنسبه للعشوه انا كنلخص الكلام سوق سلطه سوق لالاقيه سيد رئيس واش هذاك دخل عند الله واش كان هذاك دابا كان ترميم كان الشغل ديال السوق واش نقول اذا كان مهندس قال لك شي الله يقطع على يدي ولا كان شي واحد ما يعرفش باش من هاد التجار الله يسامح له لان علاش نقول مهندس لانه هو مهندس ولا كان شي واحد بحال مسكين ماشي من التجار عاوش على داك الشيء عشوائي سامحه الله لا الله سوق الخضره صافي الناس ما فيها حتى شي واحد السوق قدامنا حشمه ولا تكلمنا على احدى الاسواق غنديروها اضافيه واحد العدد الاشياء وما كان والو سيد الرئيس واخدين من عده مرات كتقول على ان نرفع عندنا المستوى ديال التجار ولكن سيد الرئيس لحد الان ليس هناك شيء بالملموس اللي كيقولنا كاين شي حاجه وجدت ما عندنا في القطاع فلوس كتدخل وسيدي السوق سكر عندنا واحد كلا والضريبه ديال العام واحد ونصلحها ولا الحميد نجيو منها 200 مليون تقريبا 200 مليون نصلحوها عام والباقي نجيو البلديه عيد عام نعطيو الفلوس ديالها كرا السوق كرا ديال كراس كرا الميزان الجاريات كذا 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 ونزيروا شويه الشغل ونرفعوا المستوى ديال الدخل ونصلحوا السوق. سابقا انا قلت لكم ولدي كيجي المواطن الباديه بالصباط نظيف لا يجي يقصر يقص بالكماش يدخل السوق يقصر. لا حول واش نتكلموا هذا الكلام خصنا قلناه نتعاونوا وكنتمنى منكم شي مره عليكم جا سيدي قلنا الله يحمدك شنو نديروا مع بعضياتنا عمركم حرا شرع 10 سنين عمركم عيطنا قلتوا لنا نجي نقولوا شنو نديروا الله يرحم شنو عمل تكلمتي بعد اختنا جمعيات اجتماعيات بلديه اخوان هنا الطهاره بالتكوليس اللي يسجلوا الناس من تحت رؤساء الجمعيات والمرارين اللي يسجلوا من تحت باش يضطروا يجمع الناس باش يطهروا وعود البلديه عباد الله ما عندوش عين وين عنده عباد منين يجوز عاودوا ودرسنا بحال راس الطبيب جالس والله عاد انا مشينا اضطرينا فيجينا يعني غير سير يكون تعاون ونعرفوا نديرها كما قال الجباري ونتعاون حنا ما يمكنناش نعطيكم شي حاجه اللي كتجبر فيها واش عمرنا حاضر واش عمرنا صوتنا ضد شنو بقى لي فيها مصلحه بعد احيانا نشوفوا شي حاجه بعض الامور بعض الناس اللي مأجورين كيشوشوا علينا بعض الناس اللي مأجورين كيشوشوا علينا ولكن حنا بالنسبه لنا غادي نبلغوا الصوت ديالنا السيد الرئيس كنتمنى من المجلس يرجع على اعتبار اقتراحات ديالنا. نرجع سيد الرئيس من النقطه اللي قال الاخ الجبالي ديال السكه الحديديه كنتمنى من السيد الرئيس اتفاقيه ديال عرضت عليها ديك الشاشه وانا باقي عاقل احداث انشاءات فنيه المهم عطات له واحد الضخامات واحد يعني واحد قلنا الحمد لله قصر غيترفع عليها الحصار ديال الكبار ما يبقاش يحتل الناس وغادي دار هذه الانشاءات الفنيه بالمستوى. قال السيد الرئيس السكه الحديديه حكيت يجب اعاده نظافات اتفاقيه ونخدموا عليها انا وياك ونزيدوا البرلمانيين الباقي وناخذوا هذا الملف وندير العامه خاصها تعرف نظافه هادشي قاصره هو ماشي كلاب ماشي خطوط راه مباشر. وانا نتكلم من الاخ العامل ديال الكليه ديال الرباط كيقول كيشهد تاريخ المدينه القبطيه وانا كنفتخر بانني اسكن في هذه المدينه لا عندها الرجال عندها الرصيد التاريخ ولكن غير السيد الرئيس تقدر نجد تصبح داخل بسرعه مفرطه لان والله ما نقص السرعه حتى وصلنا للنبي نفس السرعه اللي جا بها في عربه وماشي بها ولاد مامون في الرباح في الحوافه في القنيطره هي اللي نخليها اقتصاد ماشي معه فالقنيطره كنوقفوا هنا ونوقفوا هنا السيد الرئيس وهادشي لاحظنا وقلنا لكم والله يجب هاد السكه الحديديه خصنا نوضح ديك الاتفاقيه حنا دابا ما عندناش واش جدرتوا معاهم الله اعلم هي دابا 6 ولا 7 سنوات لحد الان ما كايناش اتفاقيه السيد الرئيس اما ناخذوا هذا الملف جميعا نتعاونوا عليه اما تعطينا اتفاقيه باش نتحركوا لهذا الناس بالمجتمع المدني اذا كان المجلس ربما باغي اللي يعاونوا او ما باغيش اللي يعاونوا او شي حاجه المهم حنا عندنا وسائل باش نتحركوا لهذا الملف. وهاد السيده شفتوا شي اللي توفى حنا غادي نحركوا الملف ديالها في المحكمه
اسمح لنا نتكلم من الجنة، ولكن يكون يسعى، لأن القانون السكة الحديدية الحراسة الممرات الغير محروسة داخل المدينة كيبقى المسؤول عليها هي الإدارة المركزية، هي السكة الحديدية. الممر اللي محروس بشي واحد زاد ربي يخلف فيه، ما مختلف. الممر غير محروس خصنا نشوفوا مع الناس الله يكثر خير. وانا كنت كنتمنى الامن نفتح القراءة الفاتحة على الاخوان كون زيد ديك الاوكس، لانها اثرت المدينة كلها لا شك، حتى بكم راكم مبتوقة ومجهود الجميع. ولكن حنايا الان نتمنى من هنا الفوق نزيدوا ونحسنوا الجودة ديالنا اكثر. نسيت الاتفاقية ديال سوق الوهران، سوق الجزر لحد الان السيد الرئيس باقا رابطة مع البابوشة، باقا ما كاينش شنو فيها الله اعلم. كل مرة نشوفوا اتفاقية ونشوفوا ديك الناس ديالنا اما يخطوا فينا او ياخذوا كيفكم معاكم، بغينا الله يستر غير نحسوا ديك الامر. وانا هذا كنت لاحظنا وقلنا السيد الرئيس الاتفاقية ما عندهاش مصداقية، ما عندهاش مواصفات، ما عندهاش شروط، وقلناها. وكان نفس الملاحظة ديالنا هي نفس الاتفاقية. فين حتى هي التخيل باش ديك الناس ما يبقاوش على هذه المدينة، حتى هما يعيشوا عيش كريم مع الاخوان ديالهم. وكذلك سيدي الرئيس مادام تكلمت على واحد العدد في الطرق كنت كتكلم غير بالجمله، ما عطيتناش شي اسم ديال شي طريق، قلت لي حي كذا وحي كذا بعد الاحياء. نجي للشبكه الطرقيه ما تكلمتليش على شي شارع معين، ولكن ماشي مشكل، حنا ما غاديش نخلي نمشي نباع، ولكن بغينا المواطنين سواسيه كأبسط المشكل. تعرف اللي كاين باطلين بكشاشله وكسر كذا. النقطة 40 مع قصر الجن بغينا بالنسبة لي ساعة كثير. الآلاف ديال المواطنين كيعودوا لتونس. مؤخرا خرجت مولا واحد رئيس عصابة ما تمكنتش يمنون على الطريق شبه منعدمة. حنا عملنا السيد الوزير اللي عندكم على السيد وزير المخازن وكذا، المجلس عملت ماشي مجهود غير المجلس البلدي حتى هو يكون شارك في الامر باش يكون واحد العمل يكون متواصل، ماشي تعدل لنا على البارفار لا وعدلوا لنا البارفار لنا. بغينا كذلك نكملوا هذه الطريق السيد الرئيس، لانها الاقتصاد الجاد كيتكبوا على الاقتصاد كبير بزاف، كيوفروا جميع متطلبات كبير، خضروات والخريف والرمان عام سيدي والخيرات بغينا سيد الرئيس. انا باش ما نزيدش نتكلم في العمق ديال هذا السد الاداري، بغا يجيكم تيسير الله يعاونكم. بغيناكم نزيد ناكد تاخذوا معنا اليد في اليد. وهاد من معسكر القتل جابوا لي الدوائر ديال السكه الحديديه الان كيتعرضوا للتكليف، ما هم بلا مكسور، ما هم هزوا الزمار ديالهم شو بحال البلاكات ديال السيما ديال البيتون راهم غادي يتعرضوا للتكليف كيتهرسوا ما عندهم صوت. وفي العرض ديال السيد خليل ملي كان جا عندنا عطانا واحد الصور جميل بين الساكنه حي السلام والسلام، ما شبه هذا الشيء الصور بالمواصفات اللي كانت في العرض ديال الشاشه. ولذلك كنت ناكد والقنطره اللي كتربط بين معلومه كبيره ما فيهاش مواصفات سيد الرئيس، حتى هي مغشوشه، مره طيح المناج يرفعوها مره طيح المناج يرفعوها، اللي كتربط حي السلام بوزبوس الكلام، يعني المنصه ديال الإمام مسلم هي تسمى بوزبوس كامل من المدينه، مره كتحلم هنا مره كتحلم داكشي. وبغينا نركز على الإدارة، وبغينا الله يجزيك بخير النقاط الإدارية. إذا كان من بلدية ما كنمشي نطرقوا لأبواب أخرى، خصنا مقاطعات أمنية، مقاطعات ديال رجال السلطة، ما يبقاش المواطن ولا الحميد يجي حتى المقاطعة أنا باش يدي شهادة السكنة، راه ما عندها حتى معنى. بغينا مقاطعة ولا الحميد بحي السلام كاينة، بغينا مقاطعة أمنية بحي السلام ولا الحميد باش يمكننا منين نتكلموا على الأمن ما كانش الواجب ديالو والموضوعين. كانوا العناصر الأمن هما اللي باقيين، مدينة من 13 كيلومتر إلى 43 والساعة من المساحة المدينة، ولكن ما زادوش هي عناصر الأمن والإدارة.
بغينا نشتغلوا على هذا لا شك حتى كانت مشتغل هذا السبيطار سيد الرئيس ما كيشرفش لنا ديال القدر كامل. راه ما عرفتش انا السكوت ديالكم على هذه المصيبه هذه. اسمح لي قلت الاخ المحترم ديالنا راه كيما تما داخل المستشفى راه داك الشيء ما كرهش دوره شهريه كل شهر نديروا دوره مجلس الموقر كل شهر نديروا دوره استطلاعيه تما ونشوفوا كيفاش المواطن كيعاني في ديك السويدة. حتى هو الامور ما كاينش اليه اشتغال كاين وسخ كان واحد جا مصدي وواحد كان معمر الدم ما المهم حول ولا قوه الا بالله. المدينه ديالنا خصنا نتعامل على سيد الرئيس منين تشتغلوا عليها يا جماعه. انا راني شارب وما عندكش عندنا معاك شي خلل الا الا شفنا دعوه غادي نقول لك ما بغيتش الشغل نقول لك ولكن حنا وما عادش نقول لك شي حاجه راك حنا ملي كنقول شي حاجه نقولوها. بالك عرفتي سيد الرئيس الرفع المستوى المدينه في تلك الجمله هذه مش تقسم خصنا نرفعوا المستوى القطاع التجاري في الدرجه الاولى ثم المرافق اللي كيعانينا المواطن الإطار الطرق الاناره يعني المواطن كيعاني هذا الشيء. بغينا نرفعوا المستوى ديالو سيد الرئيس وشكرا. مصالح الساده الحضور الكرام، اولا عندي واحد ملاحظه هو انه المصادقه على الاتفاقيات ما كاينش اجماع تتم يعني ما كاينش اجماع على المجلس يمكن الساده اعضاء غائبين وبالتالي حنا في الاحصاء اللي كنقولوا مصادقه بالاجماع. نعم اجماع مع هذا الشيء باش نفرقوا هذا بس ملاحظه باش نتيرا السيد الرئيس إذا كانت الميزانية هي وسيلة ديال تدبير المداخل والترخيص النفقات التي تؤثر الحياة المالية للجماعة فإن الحساب الإداري هو أهم مجال لمراقبة مالية الجماعة. بالإضافة إلى أنه آلية ديال التحليل المالي والاستراتيجي إذا أمكن فإنه يعني الحساب الإداري يشكل مرحلة يعني مهمة في إعداد تقارير دقيقة وملفات معززة بوثائق وإحصائيات في مجال الصرف. قلنا دورة فبراير هي دورة الحساب الإداري الامتياز، وبالتالي فإن نقاشنا عن هذه المسألة كتنبني على مجموعة العناصر أهمها أننا كمعارضة داخل المجلس أن في نقاشنا الحساب الإداري نستحضر المصلحة العامة للمدينة. فإذا المجلس يعني كانت له رؤية واضحة المعالم وتفيد مصلحة المدينة فإننا نكون معه. النقاش ديالنا كمعارضة يكون بعيدا عن المزايدات السياسية، رؤية واضحة المعالم، وبالتالي نستهدف من خلال هذه القراءة على مستوى الأرقام اللي كنعتقد أن الأرقام ما يمكنناش نناقشوها، غنناقشوا هو المضمون العام ديال الحساب الإداري. قلنا نقاش طرحت أنا وركزت على المسألة ديال المعارضة. النقاش ديال المعارضة بعيدا قلت عن المزايدات، بعيدا عن الإملاءات، بعيدا عن أي شيء بقدر ما هي تستحضر يعني مصلحة المدينة. طرحي من هذه المسألة هو ما جاء في تصريح لأحد الإخوة السادة الأعضاء لأحد المواقع الإلكترونية اللي قال بأن هناك عندنا معارضة فاشلة ومعارضة بشكل أو بآخر انتهازي. أعتقد أن جازما أن هذا الكلام ما خصوش يتقال
بقدر ما اننا معارضه نزيهه مواطنه نعمل على يعني وضع اسس واولويات ديال العمل السياسي في الاطار ديالو النزيه. هذا كان لابد هذه الاشاره باش نشيروا لانه المعارضه فاشله. اعتقد ان المجلس يتحمل المسؤوليه ديالو في هذا الشيء هذا، وكان بامكان اعمال مقتضيات الظاهر ديال الميثاق الجماعي فيما يخص الفصل 29 اللي كيعطي انه المجلس اعضاء الساده الاعضاء اللي ما كيحضروش بدون سبب، وهذه المسؤوليه ديال الناخبين ديال المدينه اللي وضعوا فيه الثقه كان بالامكان خصنا نقولوا ان الحساب الاداري. انا صراحه انني كنتفاجئ ان الحساب الاداري اللي كيشكل مرحله مهمه من تاريخ المدينه كيتناقش في هذه الحضور هذه. هنايا هذا هو الضوء اللي يمكننا يعني نناقشوا في هذه المساله. هي مساله ديال المعارضه ما لها وما عليه، وكذلك في تحمل المجلس المسؤوليه ديالو لانه معارض مجلس قوي ومعارضه قويه. باش نكونوا هذا كان توطئه كان توطئه خلاف قويه برا الغبره الله ينهض الغبره. خلينا نموتوا جميعا. خلينا لا هو السي قال واحد الكلام مهم، ولكن هذا الكلام كل واحد يتحمل المسؤوليه ديال الموقع ديالو من الحزب اللي كينتمي له. ما يمكنناش نعموا الحاله شغل اذا كنت انت ما عندكش الحزب ما عندكش حاجه. المهم هذا باش ما يتسماش هذا سبب بين المعارضه ولا شي هذا غير كتوضح كان يمكننا نمشي. اذا ندخلوا للحساب الاداري. الحساب الاداري كاين جوج ديال الخاصيات اللي يمكننا الحسابات الاوليه بالنسبه للحساب الاداري. هو انه الضريبه على القيمه المضافه حسب المنتوج ديال الضريبه على القيمه المضافه لا زالت تشكل 68% من ميزانيه السيد. الشيء الثاني يعني كملاحظه اوليه بالنسبه عاد المناقشه كان يكون جزء على حده اذا امن. الجزء الملاحظه الثانيه هو استبحال الباقي استخلاصه، وهذه سنه على سنه كيتزاد وكيتم الاشاره له داخل يعني التقرير، ولكن المجلس البلدي لا يعمل جاهدا من اجل استخلاص هذه المبالغ، وغادي نشرحوا يعني شنو الدور ديال الباقي استخلاصه في ميزانيه الحساب الاداري. شيء اساسي ومهم هو كنا حنا بالنسبه لنا غياب واحد برنامج واحد التجليات ديال الحساب الاداري وفق واحد المخطط. وهذا المخطط اللي كنقصد به هو المخطط الجماعي للتنميه. المخطط الجماعي للتنميه كانت واحد لوفيرتي اوفيسيال ديالو هنايا في البلديه تعطات الانطلاقات الرسميه ديالو، ولكن على مستوى تطبيق هذا المخطط في الميزانيه ديال المجلس ما كاينش مخطط جماعي للتنميه. ولا كنت هذا الشيء ما كاينش واحد الاخوان واش كاين. اذا الملاحظه الاوليه هو غياب المخطط الجماعي للتنميه في البرمجه. وهذا المخطط الجماعي للتنميه هو هدف نرمي من ورائه الى تحفيز وانعاش تنميه الاقتصاد المحلي والتشغيل عن طريق كل اشكال التعاون الشراكه. كذلك من بين الاهداف ديال المخطط الجماعي هو تلبيه ديال المتطلبات المتزايده للمواطنين في الميادين. كذلك خلق وابتكار موارد جديده والحرص على تحسين جميع المداخل المهمله والعمل على ايجاد حلول للقضاء على الباقي استخلاصه. اذا هذا الجميع المخطط الجماعي للتنميه ما كنحطوش المعالم ديالو متجسده من خلال مشروع الميزانيه ولا من خلال الحساب الاداري. هذا يعني ملاحظه اوليه يمكننا نشيروا لها السيد الرئيس.
غير انا بالنسبه لي غنشير بعض المعطيات اللي جات من خلال حساب الاداري. بالنسبه للمصاريف مجموع الفقرات 30.30 باب 10 هو بالنسبه لشراء الوقود والزيوت الصدى والوقفوا الجلسه لصلاه المغرب ورجعوا نكملوا المداخلات. قلت على مستوى العام عطينا واحد النظره هي قلنا هي الاستراتيجيه وضحت المعالم في اطار مخطط الجمعيه التنميه اللي ما كان محتاج يعني معالم وخطوط عريضه ديالو في الميزانيه ولا في الحساب الاداري. قلت انه بالنسبه لواحد قراءه سريعه المصاريف ديال الحكم الذي توصل لمصلح هو انه فقرة 30.30 باب 10 هو أن شراء الوقود والزيوت قطاع الغيار إطارات السير الآليات ومصاريف السيارات الآليات. غير بالنسبة لي لأن هذا الفصل باقي ما تمش يعني ترشيد النفقات فيه في إطار يعني الحكمة الجيدة وفي إطار ترشيد النفقات لأن غنبينوا أنه يعني كاين هنا ضغط على ميزانيه ديال السير. هذا الضغط ناتج على مجموعه ديال الاشياء غنبينوها انفا ان شاء الله. قلنا غير هذا قطاع الغيار اننا مثلا تخلصنا من الحضاره ديال قطاع ديال النظافه اللي تم التفويت ديالها الشركه وما ذلك كنشهدوا ارتفاع المهول في شراء الوقود والزيوت وكذلك في مصاريف تأمين السيارات والصيانة وإصلاح السيارات والآليات. إذا هذه بعض ملاحظات أولية. إذا نبقى في هذا الإطار. قلنا هذا الارتفاع المهول حسب اللي كنعرفوا السيد الرئيس هو أنه تم تسوية قطاع النظافة. وبالتالي انه هذا القطاع اللي تم التوفير ديالو على الاقل اننا مثلا هذه الاليات اللي كنستخدموها ما عرفتش انا واش تفوتوا حتى هي الشركه اس او اس او لا باقي. غير ان بالنسبه لي كان نمشي هذه المساله ديال الارتفاع ديال المحروقات بالنسبه للشركه ديال النظافه. ديال النظافات اعتقد ان هناك اتفاقيه لمده 7 سنوات يكون كل سنه كيتم المجلس يضخ يعني لحساب الشركه 23 مليون ديال الدرهم على مده 7 سنوات. طبعا كاين هناك مساهمه ديال وزاره الداخليه في هذا المجال. كاين المساهمه ديال 2012 اللي كانت 16 مليون درهم الا انه كاين في 2013 كما رجع السيد الرئيس ما تمش ادراج هذا يعني الضخ المساله ديال 7 مليون ديال الدرهم من طرف وزاره الداخليه الى المجلس بحكم المجلس ما راسش وزاره الداخليه يعني في الابان ديالو. وبالتالي هذا الشيء غيأثر على الماليات ديال الجامعه وهذا التاثير لان بالتالي اننا مطالبين كمجلس بالبحث عن 7 مليون ديال الدرهم من اجل ادراج هذه الميزانيه ديال هذه الشركه. وهذا المبلغ طبعا غيكون على حساب النفقات ديال التسيير وبالتالي غيشكل واحد الضغط على الجبايات. وبالتالي انه هنا يطلبوا مجهود اضافي من الساده رؤساء قسم الجبايات من اجل تدارك هذا العجز الحاصل في الميزانيه. بالنسبه لهذه الشركه
ديال الاس او اس. كنسالوا السيد الرئيس على آلية النظافه البلديه واش تم التفويض ديالها الشركه او لا. كنسالوا على التوزيع ديال العمال البلدي اللي كانوا خدامين في النظافه في اي مصالح تم التوجيه ديالهم. كنسالوا السيد الرئيس كذلك على البسه مخصصه للعمال، المآل ديالها. كنتسالوا كذلك على التعويضات على الاشغال الشاقه والموسيقى، المآل ديالها. كذلك بالنسبه لهذه الشركه ديال الاس او اس، على حسب العلم ديالي ان تم ماشي توظيف ولكن جلب يد عامله مؤقته يمكن يخدموا معها واحد شهر 10 شهور ويتم التصريف ديالهم ويجيبوا. يعني هنا كان واحد التحايل على القانون فيما يجب ديال التوظيف ديال. انا ما عرفتش يعني نسخه من دفتر التحملات ديال الشركه من التزامات الشركه تجاه العمال وشنو على الاقل. كما قلت انا حندير واحد القراءه في البدايه ديالي، قراءه موضوعيه، هو انني كنسجلوا وغادي تحسب المجلس هي المساله ديال انه الازمه ما بقاتش بديك الشكل المتعارف عليه. كاينه واحد المنتوج خدماتي على الاقل يعني يشكر المجلس على هذه المساله. غير واحد المساله هو ان الشركه ايراس ديال النظافه حسب المعلومات المستقى من عند البعض هو انه كتخدم بالطوناج. هذا الطوناج حسب اللي انه ما بقاتش كتهز غير النفايات، بما انه ولات كتحايل على المجلس كتزيد تضرب في النفايات وكيدخل الطوناج وبالتالي كترفع من الطوناج ديالو. هذه مجموعه ديال التساؤلات انا كنطرح خطوط عارضه وهي بمثابه التساؤلات للسيد الرئيس والسيد المجلس من اجل يعني فتح تحقيق في هذا المجال، او لا ان هذه المساله ديال دفتر التحملات راه كاينه اللجنه ديال التتبع. ما يمكنش نديروا واحد اتفاقيه شراكه بدون اننا نديروا واحد اللجنه ديال التتبع، وبالتالي خصها تكون واحد اللجنه ديال التقييم دوز واحد المرحله سنويه او هذه. خصنا نديروا واحد اللجنه ديال التقييم باش على المستوى الشكل راه حنا يعني الامور تحسنت بشكل او باخر. الحديث عن المساله ديال قطاع النظافه طرح المشكل ديال طرح النفايات. طرح النفايات على حد علمي كاين هناك معارضه ديال السكان ديال المنطقه، وكان تم الاتصال بهم على بين السلطات الاقليميه والمجلس البلدي على اساس انه تم اعطاء المجلس مده 6 اشهر، وبالتالي البحث عن بديل لهذه المنطقه. والبديل كان هو منطقه ولد حميد. انا اعتقد انه منطقه ولد حميد ستتضرر بهذا الجانب. كون مطرح النفايات يكون ما بقاتش ولد حميد تعتبر من الضواحي ولا الهامش ديال المدينه، اصبحت اننا نعيش في المدينه، وبالتالي انه هذا مطرح النفايات يكون في ولد حميد هذا سؤال خطير على المستوى البيئي. ما يمكنناش نديروا مطرح النفايات داخل المدينه، بطل انه كان هنا تفكير سابق وتطرح داخل المجلس هو انه كان مطرح النفايات غيكون في النواحي ديال فرنسا دريسان. طبعا فرنسا دريسان وهنا كنتسائل على المآل ديال هذا المشروعات. غالبا كيتم يعني اعمال مجموعه من الشراكه والاتفاقيات ومن بعد كنتفاجئوا بانه اما تم الاراده ديالها او تم اعاده النظر فيها او بشكل او باخر. شيء اخر فيما يخص هذا القطاع ديال اس او اس. هذه الشركه هذه كتوضع الاليات ديالها في المصنع، اللي كنعتقد انه هذا بالنسبه لنا يعني استغلال بدون ادب.
الشركات ديال اس او اس بالامكانيات الماديه اللي كنعطيوها ان خصها يتفكر شي بطاقه اللي كلا تطبع فيها الاليات ديالها من غير المصلى، لان المكان اللي كتوضع فيه كان اساسا متنفس للشباب في الملعب. هنا كنسجلوا اجهاز او حق ديال الشباب ديال المدينه ممارسه يعني الرياضه بشكل في اطار التنفيذ على يعني عدم وجود مجموعه ديال المرافق الثقافيه والرياضيه، وهذه كان هذا الملعب على الاقل يفي باحتياجات ديال مجموعه الشباب، ولكن تم الاجهاز ديالو عليه من طرف هذه الشركه. طبعا هناك مساله اخرى هي ديال التوظيف. انا كنت ماشي توظيف قبيلتي، ولكن هناك بعض الاشخاص اللي كيتم التوظيف ديالهم في هذه الشركه ما كاينش شفافيه في هذا الموضوع. تصدر بين مجموعه ديال الاخوان انه الكلمه الاولى والاخيره في التشغيل ترجع للمجلس البلدي. يعني هذه الشركه ما عندناش الحق في التوظيف الا بالرجوع للمجلس البلدي، والناس مشاو وتم الرفض ديالهم باش يشتغلوا، لانه في اطار عدم وجود الشغل في المدينه الناس كيبحثوا على البدائل، والبدائل المتوفره حاليا هو المساله ديال الشركه. اي انسان او اي شخص كيتجه لهذه الشركه كيتم الرفض ديالو، وهنا كنتسالوا على لماذا يتم رفض تشغيل بعض ابناء المدينه. اذا هذا فيما يخص قطاع النظافه. مسألة أخرى يجب إشارة بها هو الأشغال المنجزة أو الطرق المنجزة داخل المدينة. الطرق المنجزة داخل المدينة، ولكن أعتقد أنه بالنسبة للتساؤل العربي يطرح، ونفس دائما في اطار الشراكه والاتفاقيات غنطرح المساله اعلان المبدا ديال التتبع والمراقبه. الاشغال المنجزه داخل المدينه من ناحيه ديال الطرقات، انا اليوم الصباح شفت تقريبا جميع الطرقات سهلت. هذا السؤال عريض كيتطرح على واش كاين شي تتبع والمراقبه ديال مجالات الصرف ديال المال العام. ما يمكنش ان هذا المقاول نعطيوها هذه الصفقات بهذا الشكل هذا جزافي او رهيبه. هذا المال العام سيحاسب عليه المجلس، وخصنا نعرفوا مجالات ديال التطبيق ديال هذه اتفاقيه الاطار اللي كتاطر هذه الشراكات. خصنا نعرفوا مجموعه من الطرق تهاوت. والله يبدو ما بعد ما كايناش حتى 10 ولا شنو الطرق هذه، فاذا به ان تقريبا نصف الطرق اللي هذه يعني تهاوت. وكاين هنا مجموعه ديال طرق اخرى هي الطريق المؤديه الى النصرانيه مشات، الطرق المؤديه الى حديقه 3 مارس يعني مقاطعه اقصى مشات، الشوارع ما بين الحديقه ونور سعد الله مشات، الشارع ما بين الحديقه ومشويكه ومدرسه الحريزي مشات. اذا مجموعه ديال الطرق اللي عندنا مثلا ما تمش تجاوز حتى المده، يعني شي مده كبيره هذه الطرقات اللي كنتفشلوا بانه هذه الطرقات ولا بالنسبه لي كما انه المساله ديال الغاء الصفقه ديال البافي من جهه السيد الرئيس، انا كنطالب الغاء الصفقه وبلماذا محاسبه المقاول. يعني ماشي المره الاولى الا كانت نفس الصفقه
كتصاعد نفس المقاول، واعتقد انه هو نفس المقاول اللي دار يعني تسفيت الشوارع السابقه. اذا هنا التساؤلات كنطرح، وهنا كيمكننا نطرح هذه المساله هذه. فيما حنا كنهضروا على الطرقات، غادي نهضروا على تسديد الطريق الرابطه ما بين الوطنيه الرابطه بين قصر بن العلاش. طبعا حنا هنايا في الصرف من الاتفاقيه كتهم تنميه هذا الطريق، وكانت المساهمه ديال المجلس ومساهمه من فاذا به نتفاجأ ان هذا الطريق تم الالغاء ديالو. هذا الطريق واش الغاء تم من وزاره الجيش او لا؟ هذا الالغاء تم مع عدم يعني ان عدم دخل بعض الجماعات المحليه الحصه ديالها يعني في اطار الاتفاقيه، واللي كنعرفوا ان هذه الطريق هذه طريقه مهمه وكتكون رافعه اساسيه للتنميه والاقتصاد المحلي. اذا هنا كنسالونا السيد الرئيس يعني كونه كبرلماني وكرئيس لجنه الماليه انه تساؤل على هذه الطريقه هذه والمآل ديالها، لانه تعتبر يعني مشروع مهم وكنا استفقنا له الحراره، ولكن حسب ما تنهي الى انها تم الغاء هذا المشروع. في اطار هذه الطرق كنهضر كذلك على الطريق ديال سيدي رضوان، وكنهضر حسب ما يقال ان هناك بالنسبه لنا واحد الملاحظه اساسيه سيدي الرئيس، هو انه احنا اولا بعدا كنتفقوا على المبدا ديال هذه الاولويات، وهذه الاولويات بغينا يكون في اطار واحد مقاربه شموليه، وفي اطار انه المناطق الاكثر تضررا ما يكونش عندنا واحد الطابع يعني استحضار انتخابات او استحضار جوانب اخرى غير الجوانب اللي مثلا تؤدي لهذه المسائل. اللي قلنا السيد الرئيس هو ان بعض المناطق وحنا عندنا شكايات ديال بعض الاخوان فيما يخص عدم التسفيت ديال المناطق ديالهم، كيطرحوا على المساله ديال الحسابات الانتخابيه. حنا كنعتقد ان المجلس والسيد الرئيس بمنأى عن هذا الشيء، واعتقد انه المجلس خصو يترفع على هذه الجوانب هذه، واللي كنلاحظ هو انه كيتم التسفيت والتبليط والترصيف بعض الازقه وبعض الشوارع والاخرى لا يتم تسفيتها. نتمنى انها كتكون تدخل في اطار يعني الخصاص او اطار مرحله ثانيه ديال التسفيت وما تكونش فيها شي حسابات اخرى. هناك مساله ديال الاشتكاءات ديال السقيا الاحمر. تسوميه مجموعه ديال السكان ديال المنطقه، وهذا الشيء السقيا الاحمر بالنسبه لنا طرحت مرارا وتكرارا داخل المجلس، وبالتالي ان هذا الموضوع الا بقيت تطرح انا اعتقد انه غنكونوا حنايا غير مرتاحين على مستوى على جميع المستويات. كنا هذه الجزئيه يعني من 1980 هي تروح مكانها، لان الناس السكان ادوا 70% من التجهيز، ولكن لحد الان لم يتم الحديث عن تأهيل هذه المنطقه. والتساؤل العريض هو لماذا؟ السيد الرئيس، هناك مسألة ديال الأسواق. طبعا سبق الإخوان في الحديث عن هذه المسألة، وأنا كنعتقد أنه لا داعي ولا حاجة للمجلس لإحداث أسواق أخرى، أما يعرف في إطار أسواق القرب أو الأسواق النموذجية. بالقرار ما أننا كاين عندنا أسواق داخل مدينة قصر الكبير
الا تمت عطانا العنايه والاهتمام كيمكننا اننا تكفينا على اولا كنكونوا وفرنا واحد يعني مبالغ مهمه ماليه للجماعه، وكنكونوا على الاقل نمينا المدينه على مستوى المال. قلنا بالنسبه للاسواق كاينه مساله اللي شاروا لي الاخوان هو هذا السوق النموذجي او البلاصه. وطبعا نتاسف هذه المعلومه التاريخيه المآل ديالها اللي وصلت له. طبعا هذا خصو يتصنف الارث الحضاري والتاريخي ديال مدينه قصر الكبير. طبعا الارث التاريخي كيكون حتى على مستوى الفكر، على مستوى النهضه الثقافيه، ولكن حتى على مستوى البنيان حتى هو كيدخل في اطار يعني كتراث حضاري، وبالتالي يمكن خصنا نحافظوا عليها ونعملوا على الصيانه ديال هذه المنشاه التاريخيه، لان خصنا نعرفوا ان هذه المنشاه كانت مركز للتعايش بين المغاربه المسلمين واليهود والنصارى. وهذا رجعوا الذاكره التاريخيه ديال القصر الكبير، واللي بالمناسبه كنشكر السي اسامه الجباري اللي دائما كيتي هذه المساله ديال الذاكره ديال المدينه، وبالتالي المدينه اللي ما عندهاش ذاكره لا ثقافيه ولا على جميع المستويات ما يمكنناش نجدوا الجانب ديال التاهيل والرقي ديال المدينه. قلنا هذا السوق المركزي يعني عار علينا جميعا كمكونات المجلس ان ديك المنشاه التاريخيه يكون الماء ديالها بهذا الشكل هذا، ولات مرتع السكان، مرتع الفوضى، مرتع الجميع، يعني الاشياء اللي كتدخل في خانات يعني اللهم هذا هو. نريد من السيد الرئيس الى الاهتمام اللازم بهذه المنشاه التاريخيه، وإذا كان بإمكاننا ندخلوا في إطار شراكة أن حدث ديال السوق المركزي ديال العريش، لأنه ولات واحد المعلمة يعني سوق معلمة تاريخية حضارية في إطار شراكة ما بين المجلس البلدي وكنعتقد حكومة الأندلس والشروط الاتفاقية، يعني يمكن المجلس أنه يدخل في إطار شراكة في هذا المجال هذا. بالنسبة للحديث عن الأسواق، الحديث عن يعني السوق ديال سيدي محمود، السوق ديال سيدي محمود الملايين ديال الدراهم اللي تفرقت عليه ماشي بهذا الشكل اللي خصو يكون. صراحه يعني هذه المساله ديال التسهيل ديال الاسواق ما كيمشيش بالشكل اللي انه والاموال المخصصه لهذا الجانب هذا. كذلك السوق ديال الملح الحميد كما قال يعني الاخ سيمون، غير هذه المداخل ديال الاسواق هذه لو كنت صرف انه المداخل المحصله تصرف عليهم كان يكون يعني الامور يعني بشكل او باخر احسن من الان. تسمح سيد الرئيس ثالث لا ما نزيدش غير واحد مساله اخرى هو غير واحد انا باقي عندي من النقاط، ولكن عند يعني رغبه ديال الاخوان يعني كاين بعض الاشياء اللي يمكن نطرحوها، هو الاحتلال الملك العمومي باقي يعني شيء واضح مكانه لا من طرف المجلس ولا من طرف السلطه، ما كاينش تدخل حاسم في هذا الموضوع هذا. كاين مشكل ديال الجانب الامني، وكاين هنايا كنتسائل على يعني مفوضيه الشرطه داخل الملف باش تفتح، وكانت تسال التهيئه ديالها كيبقى غير باش تفتح. بغينا كذلك هي مفوضيه الشرطه في المناكب حتى هي خصها كتسال واش تفتح. كاينه مساله احداث مقاطعات امنيه كتوازي هذه المقاطعات الاداريه، يعني كاينه كل مقاطعه اداريه تكون وحدها مقاطعه امنيه باش انه هذا المشكل ديال الامني او هذا الهاجس ديال الفوضى اللي كتعيشوا المدينه نتغلبوا عليه.
كذلك هنا بغينا على المطلب الموجه السيد الرئيس يطالب السكان ديال العماد هو احداث المقاطعه السادسه اذا امكن، لان السكان ديال العماد ولا تاخذ 55,000 نسمه ما غيمكنناش. حنا مثلا الاخوان ديال بلاد احمد يعاودوا الخدمه بزاف مصطفى بزاف حسب الامر. انا ما عارفش على اي نسبه مهمه، ما شاء الله دخلت على اي نسبه مهمه الا درنا ولاد حمايد وبلاد الصرصريه وغيرها هو خصو. شيء اخر السيد الرئيس، بالنسبه للمشاريع المبرمجه في اطار المبادره الوطنيه للتنميه البشريه او في اطار تسهيل المدينه. كاين بعض المشاريع المبرمجه في سنه 2007 2007 من طريق وزاره الشباب اللي شي تسميو كتعرف تعرض، وهذه المشاريع كانت مبرمجه 2007 2009 حنا في 2013 ومازال هذه المشاريع كتعرض التعثر. وهنا كيتطرح سؤال عريض سؤال عريض فيما يخص المسألة هذه السيد الرئيس. كاين مسألة أخرى هو نقطة أخيرة هي المسألة ديال البنك الاستخلاص والصناعة. كما قلنا هذا الحصة ديال وزارة الداخلية في إطار ديال شركة SOS يعني كتأثر على المالية الجامعة. بالتالي أن حتى هاد المداخل باقي استخلاصه واللي يعني اللي هو 1 مليار 200 مليون سنتيم أو أكثر كيشكل 50% من الميزانية. وبالتالي هذا المبلغ إذا تم التحصيل ديالو غنكونوا على الأقل حنا بالنسبة لنا يعني سدينا واحد العجز فيما يخص أنه النفقات ديال التسليم. وهذا المبلغ الباقي استخلاصه لأنه كما قال السيد الرئيس هو أن هذا المبلغ الباقي استخلاصه هو إشكالية. وهذه الإشكالية يعني ما كتبقاش ساتوري ولا ستابل، يعني كل سنة كيتم يعني كتدخل صناعة أخرى دون اتخاذ إجراءات حاسمة في الموضوع. قلنا مرارا تكرارا أنه